عندك تخسري الهضره. والده ما باغي نتزوج. لا لا عطيك خسر هذا. واش امك مشرمله قال عندك تخسر. اسمع ذاك الحمار، اسمع راك مقلب، انا عيط. خويا والده ما باغي نتزوج. اش ما كتقول شي حاجه ما كتكونش كاع متوقعه منك وبغيتيها ما تخسرش الهضره. راه هادو هما العيالات المغربيات اصاحبي، كتفاجئ بشي حاجه ما كانتش طايحه عليها كاع البال. دابا هاد الوجه ديال الزواج دابا يا ربي تسمعنا. والوالد هاد الدريه اللي داخله عندنا هنا الدار، انا ما فهمتش انا علاش داخله صاحبي، واش خرجها ولا شنو؟ انت اسامه شكون جا عندي؟ علاش تجري عليه؟ علاش؟ انت شغلك؟ انا جاي دابا الله جاي تنوض معاك، انا جاي دابا. والوالد وجيب صاحبي معاك القضيه، راك عارف راه غتفطر معانا، جيب صاحبي دوينات، جيب العيبات، فهمني. يا راه الله كيكا العيبات، نهار اللي فينا الضوانم. فين هو الضيفه؟ الضيفه؟ يقلب عليك في الطابله. الله يتبع وقهرتينا بالحريره اخويا، قهرتينا بالحريره تهليتي. انا جايب داكشي ب 4000 ريال. الله يرحمك، صافي صافي، الله يرحم لك والدي. ابا كموني حكوا ولدو مزيان، تعطى الريحه والله الا خرج من 4000 ريال. لهذا السبب اريد ان اصبح غنيا، سبحان الله العظيم. الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا الدواهي، تدوسين المصاحب في التراب، وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب، ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهاب. طويل الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا الدواهي. الله فاش كيبغي يرزق شي واحد اش كاع متوقع. شو مسكين ها انت، هذيك الجلسه هادي اللي كتسمع على بغير الله سبحانه وتعالى. شو ربي الاسباب اللي كيدير باش كيرزق كل واحد وحق الله. بنادم الاخوان خاصو غير يدير اليقين ديالو في الله سبحانه وتعالى وحق الله. العربي عاود اللقطه. قول الملك دو المغرب. ما عرفتش بين راه اللي كاين مغربي بطل عالمي شابع combat، صحابو راه غيبقى يتبسل عليه ولا عادي يبقى يهضر معاه. شوفوا الضربه كيفاش. يلا يلا نديرو. انت سوقات، انت سوقات، هو دابا انت سوقات، سوقي. يلا فين هو السوق ديالك؟ نهضر العربي. عاود هاد اللقطه الله. اخوانا ما توقعش هذيك الضربه، طفل مول في الشر ديال الطفل هذه. عرفتي شحال عاودت انا في هاد الفيديو دابا من مره، عرفتي حسيت براسي بحال ضربت عند ديك الضربه ديال الضربه اللي برتها ديال الجن ديالي، خلاه كاو. يا ربي السلامة. شوفوا الشو، شوفوا الشو، ويلي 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 ويلي، يا ربي يا ربي يا ربي تستر، يا ربي السلامة، يا ربي ويلي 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 ويلي، شو هاد الكنزة؟ يا ربي السلامة. شوفوا الشو، شوفوا الشو، ويلي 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 ويلي، يا ربي يا ربي يا ربي تستر، يا ربي السلامة، يا ربي يا ربي. قصة الشيخات فيها باك صاحبي. السلامه. شوفوا الشوهه. هاد اللقطة هادي اللي ولا كيدير هاد خونا ما كنحملش مو من عند الله، كما دار مع الشيخه الاخرى ودارها معاه، كان كيبغي يجيب حداه الزين دابا باش تشدو الكاميرا. اشو دابا الحق راه كيفاش دايرة باش يمشي يتوب ويشد التسبيح ويشد في صلاته في الاستغفار ديالو وقراءة القرآن. باقي اليوم الليل في هادشي. الله يهديك اخويا، الله يهديك على هادشي اللي كدير، وبركة من الفرزيات، ما تبقاش تفضل وحده على وحده. الا كانت كتجيك انت عادية راه مرة كتحرقوا مساكن واكثريه العيالات. الله يهديك اخويا احزر ولا سميتك كاع، واخا ما عنديش انا مع هادشي. شنو هو اكبر مبلغ خدا طوطو في شي حفلة؟ le plus grand cachet اللي خديتيه في شي حفلة؟ غنقولها 25000 اورو. شنو هو تبارك الله تبارك الله، تعذب اخي عبد الصمد، تعذب خا رزق الله، حيد عليا حيد عليا. دابا حنا في المغرب عندنا واحد القاعدة، télécommande ديال التلفازه ولا التلفازه ولا اي حاجة ما كتبغيش تخدم لك، ما كتبغيش تشد معاك الطريق، اش كدير؟ كتعطيها فرصة، من بعد من ما كتبغيش تخدم كتضربها باع، من مورا الضربة مباشرة كطفى وتشعل، كتولي خدامه مزيان. هذاك الشيء اللي دار هاد السيد هذا. ترى فيديو كنشوف من 6 الصباح باقي كنضحك عليه دار. دابا حنا في المغرب والله اخويا لا كاع المغاربة راضيين عليك اخويا، سير اخويا الملاكم المغربي ديالنا، حنا راضيين عليك الدنيا والاخرة.